Hello les filles, j'espère تكونوا كامل بخير. توحشتكم بزاف بزاف. هي ما غبتش ولا ما درت لكمش les stories, c'est au contraire, juste genre ما هكا ما هضرتش معاكم ب la voix تاعي, mais quand même توحشتكم. حسيت comme si بعدت alors que ما بعدتش. والفتكم بزاف les filles, و à chaque fois يلحقوني les messages تاعكم بلي genre نتوما والفتوا بزاف les stories تاعي, genre ولفتكم شويه. المهم, alors البارح en fait قعدت في الدار, ما بارطاجيتش معكم. كانوا عندي شوية عفايس في الدار ريڨليتهم. En plus كنا صايمين. Oui, كنت صايمه انا وياسين parce que ياسين العام اللي فات راح voyage, و voyage ال vol كان بزاف طويل ويعيي, donc فطر. OK, عذر. Donc فطر وراح وداروا البارح, عاود رجعوا, واليوم تاني راني صايمه les filles, وراح نشوف واش راح نقدر ندير فطور. هي عندي شوربة تاع البارح, mais ندير حاجة خفيفه. المهم في هذا رمضان, parce que عيطوا لي. Alors شوفوا اللي راكم تشوفوا فيا في هذا رمضان, ما تنساوش اللي راهم محتاجين، عاونوا يا لو كان بحاجة قليله. هذيك الحاجة قليله كاين الناس يشوفوها بزاف. Oui, بالك تقولوا بلي هذه واش راح دير له، هذيك هي اللي راح دير له. Donc ما تنساوهمش. صدقه مليحه، صدقوا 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 صدقوا، parce que صدقه بزاف مليحه. و d'ailleurs الحكمة في رمضان فيها بزاف، ومنهم باش نحسوا اللي راهم مساكن قاعدين للجوع، اللي ما عندهمش، فيها بزاف تما. صدقوا صدقوا قد ما قدرتوا، صدقوا قد ما قدرتوا. Voilà, et surtout تقدروا تجيبوا ديروا افطار هكذا، تقدروا تمدوا، تقدروا ديروا قفة رمضان. ماشي شرط genre ديروا خير زعما في 1000 بنادم باش تحسوا بلي راكم دايرين خير. Non, كاين 3 familles, 2 familles, une famille، على حسب واش قدرتي نتيا ولا واش قدرت نتايا. ما تنساوهمش. كاين ناس يصوموا نهار complet، يصوموا نهار complet ويشربوا غير الماء. تعرفوا واش معناتها غير الماء؟ Oui, تسمى صدقوا قد ما قدرتوا، وهذه هي، ما ننساوهمش باذن الله. Et let's go, دوكا ندير my skin care et نروح ندير لكم les unboxings. Oh my God, شحال نحب هاد. لازم نولي ندير كل سمانه ندير لكم une journée تاع unboxing. اليوم عندي unboxing بزاف من هاد الجهة راهم مخبيين. Donc voilà, let's go نديرو unboxing parce que نحب نبارطاجي معاكم، وعلى بالي même نتوما تحبوا هكا تشوفوا واش لحقني، نبارطاجي معاكم des bons plans et tout. Let's go. ممكن تخليني في حضنك، محتاجة ان اسمع صوت قلبك نبضه يحييني، نبضه يحييني. اصلا انا لما بكون متشافى بتوتر، بس ما خوافة في حضنك يحميني. ودوكا نروحوا الحاجة اللي نحبها انا وتحبوها نتوما تاني، هي unboxing. Alors, premier unboxing من عند De France Chez Vous. هي تامبورتي بزاف عفايس شابين، تجيب حاجات so cute وكامل، تجيب make-up. D'ailleurs دوك نوريكم واش كاين. Alors, premier produit so cute، هدايا اللي ترقدوا به. Voilà, تجي فيه même la pince. عندنا bon, beaucoup plus عندي ميك اب. عندنا هاد la palette تاع contour بزاف شابه. Regardez, واو، حبيت. شوفوا لي في اي produit عندكم، ديروا capture d'écran، كي تحبوا تشرو تبعتوا لها directement par photo. Alors عندنا هديه دايوغ شابين بزاف les couleurs تاعها. عندكم هنا blush, highlight، وهادو تاع contour ولا bronzer. Voilà, عندنا هذا تاع la marque Kiko, highlight. Packaging, واو، كنت شوفي مليح. واو واو واو، شوفوا، est-ce que تقدروا تشوفوا؟ Yes, حبيت حبيت حبيت. Les couleurs تاعهم تاني شابين، عندكم le rose gold, top. Alors, troisième produit هدايا primer فيه SPF 50. J'ai pris هذا، نقول لكم كيفاش يجي. Cute بزاف، شاب ال packaging. Donc يجي هكذا. واو، primer اللي فيه كيفاش يخرج الميك اب بهذا تاني. واو، عن جد واو. هادوما les filles pigmentés, d'accord? Regardez, vraiment يجو pigmentés، صح صح، يجو pigmentés بزاف كاع. شوف، هايلين. La couleur تاعهم شابه، surtout كي تدمجوها على الوجه. تقدروا ديروا une capture. عندنا هدايا SPF 50 تاع Anua, je pense يلقوها هكذا. OK, donc هاوليكم هذا، après تيستيه نقول لكم. عندي هنا كيف كيف نياسيناميد تاع Anua. عندي هنا foundation تاع Kiko. بصح بيض بزاف، بيض par rapport le teint تاعي. معليش، après نبدلو، mais sinon les produits تاع كيكو ثاني شابين. هذايا هاي لكم، et هذا Sephora acide hyaluronique، voilà، crème yeux éclat pour les yeux، زعما هكا under eyes، يجي هاك. هذا ثاني تقدروا ديروا une capture البنات باش تيدراتيو bien، يجيكم l'anti-cernes، يجيكم شباب. donc هكذا عندنا هذا، وشنو هذايا؟ Cheeks Juice Plump blush، blush، OK. هذا un blush، بصح كيفاش la couleur تاعو؟ je pense un rose مسكوتشي les filles. عندنا هذا c'est quoi؟ Gloss تاع كيكو، شابه la couleur تاعو. البارح كومونديت un jeu، شوفوا، genre كي شفت la publicité تاعها قلت والله غير نكوموندي parce que عجبتني. عندنا هاد الخيط، d'accord، دوك نفهمكم. عندنا هاد الخيط وعندنا هادو، voilà، وعندنا هادوما genre تكير هكذا، voilà. donc واش ديروا؟ Genre le jeu كيفاش يكون؟ نوريكم. تحطوا زعما هذا هكا، ديروا دويره صغيره، راكم تشوفوا، لازم نوري لكم، لازم تحطوا زعما هاد الدويره صغيره. Après زعما اللي يلعب معايا يكون عنده هادوما وانا تاني هادو. انا نحط وحده، هو يحط وحده، d'accord. نبداو نحطو نحطو نحطو، كي تتزير كامل، هو لو كان يحط قدامي، ايا هادوما يولوا، دايرهم ثلاثة بين ثلاثه، هاد ثلاثة جات ولاو هكا، هو يديهم، فهمتوا؟ ومن بعد انا، فهمتوا؟ ومن بعد انا كي يخلصوا لي نربح، وهو كل ما تتعمر له باينة بلي هو الخاسر. بزاف شابه، شوط عجبتني. Après ندير partie انا وياسين ونلعبوها كيف كيف. بارطاجي شوية معاكم عبالي تاع فايس تحبوهم وانا نموت عليهم، تحب unboxing. OK، la commande تاع Shein ما كاين واش تشوفوا لي، كاين vert. Alors نبداو. الاولى كومونديت انا هذه تاع les rideaux، OK، يجي هكا genre un cerceau باش تشدي به le rideau، بزاف شباب هذا. هاوليكم هذا ثاني تشدوا بهم les rideaux. Les rideaux تاعي normalement la couleur تاعهم presque كيما هذه، هايلين هكذا، تشدوا بهم les rideaux. هادو من Shein les filles، d'accord؟ تسمى اي عفسه تقدروا تكومونديو. Voilà، j'ai pris هذه. C'est quoi ça؟ Alors هذه c'est quoi؟ OK، porte-clés لي شفتها، c'est vrai، شفتها بزاف شابه كيفاش حلقوها وقلت نجيب وحده مكتوبة بسم الله. Oh، so cute! شوفوا les filles، so cute، تتعلق وهم لكم هنا تحطوا المفاتيح، مكتوبة بسم الله. عندنا هنا، هاي لكم، جي فيها من ليس. Donc عندنا premier article، bon، جبت la majorité تاع sport. اول حاجة تاع sport، qualité تاعو شحال راهي روعه، شوفوا derrière كيفاش يجي، هذا تاع sport. Deuxième article كيف كيف sport، يجي هكا، voilà، و le haut تاعو brassière، voilà، حلو. Troisième article كيف كيف sport، veste، وتجي تاني زوج هكذا، راهم ب les prix vraiment شابين les filles. اذا راكم حابين تكومونديو من دوكا نبقيكم la page تاعها. عندنا هادو des pantoufles كثير حلوين انا، voilà، كثير كثير حلوين. عندنا aussi هذا كيف كيف sport، je pense، yes، و qualité شحال شابه، تهبل، شوف هذاك الخفيف، voilà. عندنا aussi le dernier، je pense اللي هو la même qualité que الاخر. واو، كثير حلو، حبيت la qualité شابه. دوك نخليكم la page، اذا حبيتو تدو اي article ابعثوا لها في les messages. ودوكا نروحو عند Chez Femme 02، كنت déjà كومونديت عندها، ça fait bien longtemps لحقني le colis et راح نحلو كيف كيف les filles. Donc j'ai pris كيف كيف des articles من عند Shein. Premier article هو هذا، genre عفسه déco، هذا عباك ملي حطيتو يمد لي طاقة vraiment ايجابيه. ديت هذا parce que cute وينحط في la voiture. ديت aussi واحد deux pulls، genre يجوا هكا style oversize، noir et blanc، qualité تاعهم شابه les filles. انا قلت لكم بلي نحب les articles تاع Shein parce que فايس vraiment شابين، كاين des articles شابين كيما هادوما les chemises. Donc ديت la couleur crevette et même en blanc، qualité تاعهم تهبل، بزاف شابه، عجبتني. Donc هادوما porter تاني حاجة واحدة اخرى avec un jean et tout. Donc تاني نعاود نولي لل sport les filles، انا chaque fois نكوموندي des articles تاع sport parce que عندهم عفايس شابين يعجبوني. Par exemple هاد la veste ما لقيتهاش كامل هنايا à part في le site، donc عجبتني. J'ai pris تاني هاد le pantalon، le bas هذا بزاف هايل، élastiqué، la couleur تاعو شابه et très confortable كي تلبسيه. عندنا aussi هاد le pyjama les filles، هذا كنتو déjà سقسيتوني عليه parce que لبستو وسقسيتوني عليه. Voilà، جاي في ال rose، يجي في الكتف، يجي طايح à côté. Voilà، donc شباب مريح. عندنا les deux vestes كيف كيف اللي جبتهم تاع sport، وحده في رايحة لل bleu، وحده في ال rose، كيف كيف شابين les filles، confortables، يجوا هكا sur taille et tout، بزاف شابين. هاد le pull جبتو، genre يجي هو يجي هكا حايل، ماشي حايل mais le style راكم تعرفوا. اديت ثاني هدايا اللي نحط في les sanitaires، تحطوا يعني فيه واسمو le papier toilette تاعكم، يجي شباب. انا جبتو على حسب la déco اللي كنت دايرتها. انا عجبني. اي article راكم حابين ثاني livraison rapide، نخلي لكم la page تاع الشيفا. بالموس قطعت صبعي، oh my God، grave grave يحرق. Heureusement كاين هادو. دوك نديرو شوية اكسجين، je pense يطلق شويه. شوفوا كيفاش محلول. نهضر لكم على هاد الشمع لازالة الشعر، هاد الحبيبات، parmi les meilleurs اللي راهم في ال marché تاع بيتا، parmi les meilleurs parce que ال qualité تاعهم شابه. شوفوا، راكم تشوفوا هاد ال rose، هادي spécial البنات اللي عندهم البشرة تاعهم حساسه، جد حساسه، اللي تولي روج كي دير l'épilation تاعها، تولي حمراء، ترياجي la peau تاعها. هادي مليحة ليك. كي تشوفي ورده هكا وهي rose، هادي بشره حساسه. هما عندهم plusieurs، chaque couleur على حسب وشنو، على حسب genre الشعر الخشن، الشعر الرقيق، راكم تعرفوا. Mais هاد ال rose البشرة جد حساسه. حاجة واحدة اخرى علاش شابين، la qualité تاعهم best quality، c'est que يمدلك effet laser، تجي la peau تاعك ما تنوضش هذوك la peau d'orange، ولا البشرة تاعك تولي خشينه، ولا يعني هكا حرشه، ماشي خشينه، تولي حرشه et tout. هذا يمدلك effet laser. Laser هذا واش يدير؟ Genre تولي la peau تاعك douce après l'épilation، et هذا واش يدير. حاجة واحدة اخرى، ال pot تاعهم كامل 350 غرام، vraiment يشد لكم 350 غرام. Et حاجة واحدة اخرى، c'est que ما يديروش غير هاد les produits، يديروا même les appareils chauffe-cire. Les appareils chauffe-cire تاعهم ما تقدروش تيماجينيو شحال هايلين. ال pot تاعهم وين تذوبوا la cire تاعكم بال silicone. Yes، très pratique، très très pratique. هاوليكم الكابل تاعها، يشوفوا لي، regardez، بزاف pratique، تينيطوايوها très très à l'aise. وهما les produits تاعهم ماشي دوك السنطين اللي تلاصقوا. Et voilà، تسخن تمتم منا، تشعل هكذا، تسخن تمتم. وهاوليكم le pot تاعها، وبزاف cute، disponible في les deux couleurs، rose et noir، mais حنايا rose ثاني شابه. Rose تهبل les filles. شوفوا، en silicone، تهبل. ديروا حبابات تاعكم، ديروا l'épilation تاعكم à l'aise، très à l'aise. Regardez، شوفوا، en fait تحبس وحدها. شتو كي تسخن تحبس وحدها، vraiment genre تعيو تشعلو بصح هي على بالو واش يدير. دوكا هنا راهي d'ailleurs بدات تذوب، تسخن rapidement. شوفوا les bacs niveau يلحقوا لو كي عندنا هنايا deux produits، دوك نوريكم تاع واش. هذا genre anesthésiant، هدايا solution avant épilation anti-douleur، تيتيليزيوه 10 دقائق قبل l'épilation تاعكم باش ما تحسوش. يعني البنات اللي تحسوا عندكم هذا، قراو la marque بيتا ديرما قبل ما تشرو، راني وصيتكم بالكم، ماشي après تقولوا لي هاد le produit. Non، بيتا ديرما، OK، باش ما تروحوش les autres. بيتا ديرما. عندنا هدايا après l'épilation، هدايا en fait hydrater après l'épilation تاعك، تكون la peau تاعك lisse، هدايا hydrater super bien. Donc عندكم هاد les deux produits، حوسوا عليهم في les cosmétiques، هايلين. Et بلا ما نساو l'appareil هادية، surtout البنات اللي راهم accros بزاف l'épilation تاع la cire، هادية pratique، très très pratique. Donc voilà تاع بيتا.